السلام عليكم الحباب ديالي، كي درتو؟ لاباس عليكم؟ هانيه اموركم مزيان؟ كي بقيتو صحيحه؟ ايوا نتوما هاد النهار عاوتاني انا والزوج ديالي هربانين بكم عاود لهاد الجهه هادي، بلاتي ما نقولوش الاسم، كيبقى مفاجاه. بقى لكم مفاجاه. المهم هاد الفيديو غادي نشاركوه معكم. عين خادم ساعه للاسف لقيناهم دايرين الاصلاحات وما لقيناش كنديروا باش نصوروا لكم كل شيء. والمهم صورنا ما كاينش ممكن، كاين خدامه وكاين الماتيريال ديال الخدمه وداك الشيء ما يمكنش نصور وما وسادينها ومشيو صورنا لكم غير داك الشلال الصغير. المهم تابعوا الفيديو حتى الاخير ان شاء الله وغتشوفوا ان شاء الله داك الشيء اللي شاركنا معكم.
وهنا بغيت نشارك معكم الطريق ديالنا والدخله ديال مدينه الحاجب. يعني مشينا لعين خادم ولكن للاسف لقينا الاشغال فيها، يعني الاصلاحات فيها، وما قديتش باش نصور لكم فيها. يعني كاينين الخدامه متواجدين ديك اللحظه فاش مشينا حنا، كاينين الخدامه يعني، وما يمكنليش انا نصور، وهذا ما صورش احتراما ليهم. ما يمكنليش نصور، واليوم وبغيت نشارك معكم الطريق ديالنا باش مشينا لمدينه الحاجب. اللي هي مدينه صغيره ومتواجده في الطريق بين مكناس والرشيديه، يعني اللي تيكونوا غاديين للرشيديه كيدوزوا عليها هي في الطريق، ومعروفه بالجبال ديالها الخلابه والطبيعه ديالها الخلابه. وبهاد عين خادم غزاله هي زوينه، هي باقي تيصلحوها وهي زوينه وعسه كيمني يصلحوها. يعني ان شاء الله يا ربي غير نسق الخبر بانهم صلحوها. غادي نمشيو ندير لكم شي فيديو تما ان شاء الله يا ربي، وشوفوا الجبال ديال مدينه الحاجب اللي مكتوب فيها الله الوطن الملك. الله ينصر سي ملكنا، والله يحفظه لينا يا ربي، ويحفظنا ويحفظكم من شر الخلق يا ربي. وقلت نشارك معكم الدخله ديال مدينه الحاجب، ونشارك معكم واحد شويه من واحد الشله اللي لقينا خاوي من الخدامه، ما فيهش الخدامه، اللي صورت شويه فيه، وهو راه فيه 3 العيون. فداك العين خادم 3 العيون، وبغيت نصورهم لكم ولكن للاسف ما لقيتش كندير نصور. المهم مره اخرى ان شاء الله منين نسيق الخبر راه تصلحات عين خادم غادي نمشيو لها ان شاء الله، وغندير لكم شي فيديو فاعل ترك انا والزوج ديالي. بطبيعه الحال راه ما كنمشيش بلا بيه، فين ما مشيت كندي كيمشي معايا في الحقيقه هو اللي كيديني ماشي انا كنديه. الله يحفظه ليا يا ربي، والله يخليه ليا، والله يطول في عمره يا ربي، ويخليني ليه حتى انا، لان ما كاينش غير حنا لبعضياتنا يا ربي. والحمد لله اللهم لك الحمد، هادشي اللي قسم علينا سيدي ربي. وهذا شوفوا الجبال، شوف خوتي، شوفوا المغرب ديالنا راه فيه ما يتشاف، وفيه فين تمشي، وفيه فين خاص عا الفلوس والطوموبيل. هادشي اللي خاص، تكون عندك الطوموبيل ويكون عندك الفلوس، فين ما راح الليل تباتي فين ما راح لكم الليل تباتوا. والمغرب ديالنا تبارك الله ما شاء الله. في الحقيقه خصنا نشجعوا السياحه المغربيه ديالنا، السياحه الداخليه، لان فيها ما يتشاف، وفيها المغرب ديالنا فيه ما يتشاف وفيه ما يدار. والله يرفع لنا هذا الوباء هذا يا ربي، باش يدخلوا لنا الجاليه المغربيه حتى هما تيعمروا علينا المغرب وكيفاجئوا علينا وكيونسونا. والله يرفع لنا هذا الوباء ويدخلوا الجاليات هما عندنا المغرب. راقنطوم ساكن تا هما، وكاين اللي ما شافش والديه عامين وهذا، وخوتو وحبابو والاصدقاء ديالو عامين. يعني الله يرفع لنا هذا الوباء هذا يا ربي، الله يفتح الحدود ان شاء الله يا ربي، ويدخلوا المغاربه ديالنا، الجاليه المغربيه ديالنا تدخل ان شاء الله بسلام ان شاء الله، ونشوفهم ان شاء الله قريبا ان شاء الله يا ربي. ايوا المهم هذه هي مدينه الحاجب، كترحب بكم وكتقول لكم مرحبا بكم. شوفوا المباني، غير المباني ديالها غزاله بحال راه كيف افران بحال راه في افران. المهم زوينه. وهذا هو الشله اللي لقينا في الدخله ديال عين خادم، لقينا هو اللي شويه خاوي، ما فيهش الناس، ما فيهش الخدامه. وقلت انا نصور لكم واحد شويه من هاد الشله الغزال، واحد الصوت ديال الماء، واحد الطبيعه، واحد الجماليه فيه، واخا باقي فيه الاصلاحات. هانتوما كتشوفوا الخشب ديال الخدامه كاين، ولكن زوين وما بارد وصافي ورائع وما شاء الله يا ربي. النعمه ديال الله سبحانه وتعالى شو مني كيخرج من الارض. والحمد لله اللهم لك الحمد. وهذا السي سليمان تا هو في الشلال الله يخليه ليا تا هو، الله يحفظه ليا يا ربي، والله يطول لي في عمره، وكيخرجني تا هو وكيديني فين ما بغيت.
وشكرا ليه بزاف بزاف من هذا المنبر، وشكرا لكم تانتوما اخوتي خواتاتي، والى اللقاء الى فيديو اخر ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه.